يوضع الدستور العلاقة الجديدة بين إقليم كردستان ودولة العراق الموحدة أو المتحدة. نعم، إذن بس في استطاعتنا أن نقول أن مشروع الفيدرالية هو مشروع سيطرح ويصوت عليه، يعني وهو سيطرح بشكل ديمقراطي، ولن يكون يعني هناك فتنة بسبب هذا المشروع ومطالبة الأكراد به. لا يوجد داعي أن يكون هناك فتنة. الفيدرالية ليست بدعة، أهم دول العالم فيدرالية. نعم، أمريكا فيدرالية، ألمانيا فيدرالية، الهند فيدرالية. لماذا فتنة؟ لنتفق فيما بيننا حول الفيدرالية والديمقراطية والتعددية، وعلى أساس الاتفاق العام، وليس على أساس أنه الأغلبية والأقلية. نائب رئيس حكومة إقليم كردستان السيد سامي عبد الرحمن، شكرا لك وشكرا لهذه المشاركة. أريد أن أنتقل إلى لندن إلى السيد هارون محمد. سيد هارون، يعني باختصار أجابنا السيد سامي عبد الرحمن على أن الأكراد لا يريدون تأسيس يعني دولة أو وطن مستقل، وأعطانا أمثال أن أمريكا فيدرالية وألمانيا فيدرالية، فلماذا يكون هذا نقطة خلاف بين العراقيين؟ يجب أن يكون نقطة اتفاق أو بداية اتفاق. ما رأيك بشكل سريع إذا أردت؟ أولا اعترف السيد سامي عبد الرحمن بأن الأحزاب الكردية تريد فيدرالية قومية، ولا أعتقد أن مثل هذه الفيدرالية موجودة في البلدان التي ذكرها، وخصوصا الولايات المتحدة الأمريكية. وأيضا موضوع إذا هو يقول أنه الفيدرالية يتم طرحها، إذا لماذا تقدمت المجموعة الكردية في مجلس الحكم الانتقالي بمشروعها إلى المجلس؟ يفترض أن يتم انتظار الوقت المناسب عندما تسود الديمقراطية، وأعتقد أن الديمقراطية هي الضمانة الأكثر كفالة للحقوق الثقافية والسياسية للأخوة الأكراد، وليس مجلس الحكم بما يعني بصلاحياته المقيدة والمحدودة يمكن أن يعطي رأيا في هذا المشروع الذي تقدمت به المجموعة الكردية. أنا أعتقد يا سيدي ما دمنا نناقش المصالحة الوطنية، أنا أتفق مع المفهوم الذي يؤيده الكثيرون بأن المصالحة مع الآخر تبدأ من المصالحة مع الذات للتخلص مما علق بها من ترسبات وتراكمات وضغينة وعداوات وكراهيات. وهذا يعني على هذا الأساس يجب أن نطوي يعني صفحات الشعور بالمظلومية من قبل هذا الطرف أو ذاك، على أساس أنه أكثر مظلومية من الأطراف الأخرى. نعم. طيب. كل الأغلبية الساحقة من العراقيين كانوا ضحايا النظام السابق، وبالتأكيد الأكراد كان جزءا منهم، والسنة والشيعة والأقليات الأخرى. ومن هنا يجب أن ننبذ لحظة واحدة لو سمحت، أن ننبذ الأنا، يجب أن ننبذ الأنا الحزبية والطائفية والعرقية والمناطقية، والعمل على بلورة منهاج وطني ولو بالحد الأدنى يقوم على سيادة العراق واستقلاله السياسي والاقتصادي، والتأكيد على الوحدة الوطنية والتعاطي مع المتغيرات التي حصلت في العراق بشيء من الموضوعية. الفكرة وهذا يقودنا الفكرة وصلت. سمحت يعني دهمنا الوقت. أريد أن أشير، أنت أشرت مع ضيوفك الكرام على كيفية التعاطي مع البعثيين السابقين. نعم. يجب أن يتم هذا التعاطي وفق معايير إنسانية وقانونية. إنسانية لأنهم مواطنون عراقيون، هؤلاء لم يأتوا من جنوب شرق آسيا. طيب. أو من أفريقيا. وقانونية كل من تثبت عليه الإدانة. سيد هارون، عفوا على المقاطعة، ولكن انتهى الوقت، وأريد أن يعني أنهي هذه الحلقة من على الهاتف من الكويت أمين عام حركة المستقلين العراقيين الأستاذ قاسم داوود. أستاذ قاسم، أهلا وسهلا بك.
يعني أريد أن أنهي هذه الحلقة باستنتاج عام حول مستقبل العراق بعد كل ما سمعناه اليوم، يعني من تباين مقبولة في الآراء، ولكن هناك يعني إجماع على أنه لن يكون هناك فتنة وحرب أهلية في العراق. ما رأيك؟ حقيقة بعد ذي بدء